Hello guys. Alors اليوم غادي نهضروا على لا روتين كابيلير. اول حاجه نهضروا عليها هي ما خصكمش تغسلوا شعركم اكثر من مره ولا جوج في السيمانه. Votre dermatologue غادي يقولها لكم ما خصكمش تفوتوا une à deux fois, sinon vous contribuez en fait à la perte de cheveux. Donc en abusant de shampoing لابد les conséquences ديال هادشي هو la perte de cheveux. Donc عافاكم واخا عرفت شي بنات عندهم les cheveux gras حاولوا au moins تاسباسيو. الا ما قدرتوش باغ اكزومبل 4 ايام 5 ايام ديروا 3 ايام. Mais il faut absolument pas laver les cheveux tous les jours avec un shampoing. الا vraiment كدير la natation ولا vous faites du sport tous les jours غسلوا غير بالماء بارك عليكم. و مورا 3 ايام 4 ايام مينيموم عاد ديروا ان شامبوان. دونك هاد لي ميثود اللي غادي نقول لكم كلها هما اللي كندير. اول حاجه اللي خصكم تعرفوا هو vos cheveux ont besoin d'être nourris. حتى هما كياكلوا وخصكم تعطيهم ياكلوا. دونك كاين طرق لي ناتوريل لي ا باز دو ماسك وكاينين اللي كيشريو لي ماسك ديجا مصايبين. لي 3 انغريديون لي انديسبونسابل بور موا بور لي شوفو هما هاد 3 وما عنديش الرابع اللي هو الالوي فيرا. هاد 4 ديال لي تروك مهمين بزاف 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 بزاف. دونك عندك لافوكا لي ماسك باز دافوكا معروفين، بانان ميل، حتى شي نهار ونبوستي لكم عاوتاني شي فيديو على لي ماسك ناتوريل. دونك هادي هي اول حاجه اللي تقدروا ديروا اللي تلقاو في اي دار. ثاني حاجه هما الزيوت. الزيوت ما كاين شي واحد اللي يقول لكم راه كيعتني بشعرو بلا ما يدير اي زيت، ما يمكنش، ما كايناش، سا نيكزيست با. دونك افون شاك دوش كندير ان بان دويل. جالتيرن انتر l'huile d'argan ديال التجميل، l'huile d'amande et l'huile de ricin. هاد جوج انا جو trouve qu'ils nourrissent très très bien. Par contre l'huile de ricin كيجيب داك ليفي فورتيفيون، هو اللي كيقوي الشعر و en même temps هو اللي كيخليه يطول. دونك هادو هما اللي كندير انا ديما افون لا دوش. مره كنجي وكندير الويل دو كوكو، ندير شويه بور ديميلي il nourrit شعري و en même temps ça m'aide à démêler les nœuds. دونك هادو هما الزيوت اللي خصكم ديروا افون لا دوش. من بعد فاش كتوصلوا لا دوش كاينه طريقه ديال مشط الشعر. لي زافي ديفيرج بارابور المشط ديال الشعر، واش قبل من لا دوش، واش فاش يكون فاسك شعرك، واش ما يكونش فاسك شعرك. انا اونيتمون كنديرو فاش كيكون شعري فاسك بحيث كتسهل عليا، ما عرفتش علاش ولكن كيسهل عليا نمشط شعري وهو فاسك. ولكن que ce soit avant, après la douche, pendant la douche، الحاجه المهمه اللي خصكم بقاو عاقلين عليها هي الطريقه كيفاش تمشطوا شعركم. دونك ديما كنجيو كنبداو من التحت وحنا طالعين. دونك بشويه بشويه هانتوما الا كاينين لي نو بشويه بشويه بشويه. دونك هاد الطريقه هادي ça évite de casser le cheveu. et bien sûr اختاروا شي مشطه اللي تكون مزيانه ادابتي ديال شعركم، ما تكونش رقيقه بزاف. الا عندكم شعر كثيف، الا كان عندكم شعر خفيف حاولوا تكون شي وحده رقيقه اكثر. المهم كاينين بزاف ديال لي مارك نخليكم، وحتى هذيك المشطه ديال درهم راه مزيانه. من بعد بوندون لا دوش كاين جوج حوايج وجوج اغلاط الناس كيديروا بزاف. دونك هو اوتيليزي لابري شامبوان لو حو كيدير غير داك ليفي بلاسيبو. ليفي بلاسيبو ستادير كو سور لو مومون انت كيكون عند بالك بان غادي يدير لك ليفي زوين، ودوكو عقلك كيخليك تفكر بان واخا ما عطاش ليفي كيخليك il dirige ta pensée vers un effet immédiat. دونك غير بحال فاش كتاخذوا الدواء من بعد كتحسوا براسكم راكم بخير مزيان، واخا هو راه ما دار حتى شي ايفي، واخا داك الدواء ما فيه حتى شي حاجه. وكاينين دي زيكسبيريونس سيانتيفيك داروا على هذا ليفي بلاسيبو بور مونطري كو ça existe. دونك فوالا نخلي هذا نقدر نجبد هذا الموضوع مره اخرى. دونك كما قلت لكم l'après shampoing à éviter. Donc انا par contre
كنعطي الاهميه بزاف للشامبوان، لان الشامبوان هو بقى واحد المده في الشعر. دونك خصكم تختاروا شي حاجه اللي موافقاكم كيلكو سوا لا مارك. اختاروا شي حاجه سون بارابين سون سولفات، هذه مهمه جدا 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 جدا. دونك انا هادو هما لي مارك اللي جربت نوريهم لكم. دونك انا نبدا بهاد كيراتين بروتين. دونك هادو بثلاثه اللي غادي نقدم لكم كلهم سون سولفات سون بارابين سون فتالات، كلهم يريسبكت هاد المينيموم كيل فو افوار. دونك هذا عجبني بزاف، ولكن مورا 3 شهور شفت ما كيديرش ان ايفي واو، كيخلي لي شعري باردون شويه ناشف. و du coup مورا 3 شهور ما عرفتش واش سي ان رابور افيك لو طون كيل في ولا جو سي با، مي ان توكا مورا 3 شهور جي بريفيري لو ميتر دو كوتي ونرجع لا روتين ديالي اللي قبل ولو شامبوان ديالي اللي قبل. دونك ثاني واحد هو لا مارك ماوي، راه تكونوا سمعتوا به بزاف بزاف بزاف. كي بيان سي كي سون تري تري بون، عرفتي واعر كتحس براسك اون فاكونس. دونك فريمون hyper bien. ما فيش سيليكون aussi, c'est adapté لمون type de cheveux. راه كاين هذا pour les cheveux un peu ondulés وقاصحين بحال ديالي، وكاينين واحد اخرين راه كاينين عندهم بزاف ديال لي كاب. هذا عجبني فريمون واعر. j'ai rien à dire, je peux pas le critiquer. par contre ديما نرجع لهذا هاد la marque Palmer's. Pour moi ça correspond exactement à mon type de cheveux. C'est à base de beurre de karité, donc c'est peut-être pour ça. Ou كنلاحظ واحد une légère différence avec la marque Maui, c'est que هذا كيخلي شعري فريمون رطب. ما كنحتاج ندير ليه حتى شي حاجه. si vous pouvez le trouver ما تقلبوش، سيروا ليه هو نيشان، هو احسن شامبوان اللي دوزت، وراه كنستعملو هادي 4 سنين من 2016 وانا كنستعمل. Donc voilà, j'applique le shampoing 2 fois. Une fois je rince vite fait, والمره الثانيه كنخليه شويه كيبدا كيكشكش مزيان، عاد كنديميلي مي شوفو ومن بعد كندير الماء. دونك فوالا منين كنخرج من لا دوش كندير شويه ديال فريمون الا حسيت بشعري احتاجتو العنايه اكثر كندير شويه ديال لويل دو كوكو. ما كيعجبنيش داك ليفي مزيت بزاف، دونك كندير غير شويه اي كنميلونجيها بالويل دو فيتامين او. هاد الويل دو فيتامين او كتصلح لكلشي، كتصلح للوجه، كتصلح للظفار، كتصلح فريمون لكلشي، ولكن غاليه شويه. دونك فيو كالي ان بو شير كندير منها غير شويه بور مي شوفو، سورتو كو مي شوفو سون لون. دونك الا جيت بديت كندير منها بزاف ما تكفينيش، اون بليس ما كنلقاهاش بارتو، مي تلقاوها اون فارماسي. ابري بغيت نجي نوضح لكم واحد الحاجه، هي الناس اللي عندهم لي ديمونجيزون، c'est-à-dire que vraiment la peau ديالهم les démange comme pas possible. كنجي كنقترح عليهم واحد الحاجه شفتها انا هادي 3 شهور، وي كنقد راسي وي بوركوا با. دونك واحد الحاجه يلا اكتشفتها هادي 3 شهور هي الويل دو نيجل. الويل دو نيجل كنسميوها اوسي حبه السوداء. صراحه واعره، احسن اكتشاف درتو هادي 3 شهور. هاد الويل دو نيجل elle est top, elle a beaucoup de vertus, que ça soit au niveau corporel, que ça soit au niveau capillaire, que ça soit au niveau alimentaire. عندها لي vertus بزاف راه تكونوا ديجا سمعتوا بها. انا اللي عجبني في هاد الويل دو نيجل سي كو واحد الوقيته جيتي en période de stress et du coup ça m'aidait à calmer ma peau. Je l'applique فاش موراك ما كنخرج من لا دوش كندير غير شويه في يدي et j'applique مزيان في لا بو. je masse et c'est parfait. كت فريمون بارفي، زعما احسن حاجه تقدروا ديروا. مي ابري الا ما عندكمش هاد لو بوزوان بلاش. انا هذه هي لا روتين كابيلير ديالي. بغيت غير نوضح لكم حاجه واحده اخرى، الناس اللي عندهم شويه ديال القشره. دونك بور لي بيليكور انا اكتشفت واحد الحاجه وكانوا ديجا وصاوني بها اي جربتها اي صراحه ça marche. دونك داك لا بيريود فاش جافي بوكو دو ديمونجيزون جافي اوسي القشره.
Donc قشرة vraiment limite collée à ma peau و c'est des grandes plaques ماشي داك القشرة الصغيرة مي هاد لا ميثود هادي كتصلح لكل شيء كسوا قشرة صغيرة كبيرة كما كانت. دونك فاش كنسالي لا دوش je viens je rince avec واحد لو جي دو داك لو جي دو كيكون بارد دونك de l'eau froide. apparemment les cheveux je sais pas علاش مي ما كيصلحش معاهم لو شود نهائيا. دونك فاش تساليو او بلي قبطوا شعركم ديروه دو كوتي ديروا غير بحال هكذا ودوزوا لو جي اي بركه عليكم ما محتاجينش نتوما ندوشوا بداك الماء بارد. دونك انا كندير هكذا ومن بعد كنجي كناخذ شويه ديال الخل الابيض دونك كناخذ دو فينيغر بلان اي كان ابليكيه كنمسي به شويه غاسين لو كوير شوفولو فريمون كلشي كندير فريمون غير شويه هكذا وكنبدا كندير اي ابري عاوتاني كنعاود داك لو جي دو فرو. غادي تشوفوا من المره الاولى ليفيكاسيتي ديال هاد لا ميثود هادي ودايو معايا. دونك فوالا هادشي اللي كنت باغا نقول لكم وبغيت نوضح لكم حاجه وحده قبل ما نساليو سي كو الا كنتو كديروا لي زويل عفاكم شوفوا لو تيب دو شوفو اللي عندكم لان كاينين دي شوفو اللي محتاجين تبيتوا فيهم الويل توت لا نوي وكاينين واحد اخرين اللي ما محتاجينش واللي خصهم يخليو لي بان دويل جوست واحد 2 3 heures voire 4 heures maximum. دونك شوفوا بعدا لو تيب دو شوفو اللي عندكم وشوفوا واش quelle est la méthode la plus adaptée. Donc voilà, j'espère que vous connaissez. Merci beaucoup.